السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة اسما كويزين. اليوم انا رايحين نشوفوا الوصفه تاع لي زيكلير. وباش نوزيو لي زيكلير لازم لنا اون كريم باتيسير اون باتاشو. انا رايحين نبداو بالوصفه تاع لا كريم باتيسير. لا كريم باتيسير لازم لنا نص لتر الحليب ولا 500 غرام تاع الحليب. عندي 8 بسكوي سبيكولوس. انا راح نستعمل اليوم لي بسكوي خاطر ما عنديش لا باتا تارتيني. وإلا عندكم لا باتا تارتيني سبيكولوس وسي اون بون كويير ا سوب. عندي زوج حبات ولاد الدجاج، 60 غرام تاع السكر و40 غرام تاع فرينه، وراح نستعمل نص مغرفه تاع ليكستري دو فاني. نبداو نحط ولاد الدجاج، السكر، انا اللي هنا استعملت لو سكر دو كان هاد المارون. ماشي مشروط نستعملو هاد لو سكر، نقدروا نستعملو سكر ابيض نورمال. نص مغرفه تاع لافاني، وندوق نزيد الفرينه. نزيد نص الكميه تاع الحليب. دوك نجيب لا كاسرول تاعي اللي راح نطيب فيها لا كريم باتيسير. ونكمل الكميه اللي قعدت فيه تاع الحليب. نخلط مليح. دوك نجيب لي بسكوي سبيكولوس تاعي ونفتتهم لداخل. كي طيب لا كريم باتيسير هما رايحين يذوبوا، ما رايحينش يقعدوا هكذا دي مورسو. دوك نحط لا كريم باتيسير طيب ونقعد نحرك فيها حتى وين تولي لي عاقده. وكي نحيها من فوق النار نزيد لها 30 غرام تاع الزبده. هاد لي بسكوي سبيكولوس معروفين بالذوق المميز تاعهم، فيهم بنة القرفه. الا ما تصيبوش لي بسكوي سبيكولوس ما تعوضوهمش بان اوتر بسكوي. حب يقول ما تواسيوش ان اوتر بسكوي في لا كريم باتيسير. دونك الا ما صبتوهمش تقدروا تواسيو دو برالين، دو لا فاني، دو كراميل باش تمدوا ذوق لا كريم باتيسير تاعكم. نزيد 30 غرام تاع الزبده. دوك نجيب سنيوه نحط فوقها ان فيلم اليمونتير هذا، نوصلكم هكذا باش تقدروا تشوفوا. ونفرغ لا كريم باتيسير داخل سنيوه. من بعد نزيد نغطيها بلو فيلم اليمونتير كيما راكو تشوفوا لهنا في الصوره، باش السطح تاعها ما ينشفليش وما يجيونيش لي كروت. من بعد نحطها في الفريجيدير تبرد، خاطر لازم كي نكونوا رايحين نستعملوها تكون بارده تماما.
دوك ندوزو لتحضير لا بات اشو. alors la pâte à choux c'est une pâte très facile à faire بصح فيها une technique. الا نواسيوها باغ اكزومبل يابسه بزاف ما طلعناش، ولا نواسيوها جاريه بزاف طيح لنا في البلاطو وما طلعناش، دونك لازم لها قوام مضبوط. دونك دوك نروحو نشوفو المقادير. عندي 125 غرام تاع الماء، 125 غرام تاع الحليب، قرصه ملح باش ما تجيناش مسوسه، 100 غرام تاع زبده، 165 غرام تاع فارينه، مغرفه صغيره تاع لافاني خاطر راح نستعمل فيها لولاد الدجاج وانا ما نحبش البنه تاع لولاد الدجاج في لي بات، دونك نواسي مغرفه صغيره تاع لافاني. وهنا عندي 250 غرام نتاع ولاد الدجاج، دخلوا لي 4 حبات ونص. دوك نجوزو طريقه التحضير. نجيب لاكاسرول تاعي، نواسي فيها 125 غرام تاع الماء، 125 غرام تاع الحليب، الزبده، نواسي قرصه ملح، ونروح ندوبهم على النار. هنا راني ندوب في الزبده. دوك غير دوبلي الزبده ويبدا هاد الخليط يغلي ليجيرمون، نضيف 165 غرام تاع الفارينه ونبدا نخلط في هذيك لاباط اللي تشكل لي حتى وين تنشف. لازم ننشف لاباط مليح. كيما راكم تشوفوا لهنا الخليط تاعي وبدا يغلي، دونك نضيف الفارينه، نحي لا كاسرول من فوق النار ونخلط مليح هذا المزيج حتى وين تشكل لي اون بات هوموجين. كيما راكم تلاحظوا في الصوره، كي تشوفوا لاباط تاعكم ولات شاده روحها وما تلصق لكمش في لا كاسرول، عاودوا رجعوها فوق النار وقعدوا تحركوا فيها حتى وين تنشف لكم. لازم تنشف من كامل الماء تاعها. هنا سي بون نحيها من فوق النار. شوفوا لا كروت اللي تشكل لي. كي نشوفوا هاد لا كروت تشكلت حب يقول لاباط تاعي نشفت مليح. نحط لاباط تاعي الان في الخلاط الكهربائي وندورها شويه باش تبرد لي. هنا استعملت لا فاي ولا لوكا باش نخلط لاباط. لاباط اشو لازم تكون دافيه قبل ما نزيد لها لولاد الدجاج، خاطر لو كان نزيد لها لولاد الدجاج وهي سخونه راحين يطيبوا لي وما راحش تنجح لي لاباط. هنا نواسي داخل ولاد الدجاج اون كويير كافي دو فاني. ولا ميم با اون كويير كافي على حسب الذوق. كي نلاحظ بلي لاباط دفات لي وخرج منها هذاك الفوار، نبدا نزيد لها لولاد الدجاج تدريجيا بالعقل بالعقل. نواسي كميه تاع ولاد الدجاج، نخلي لاباط تدور حتى وين تولي منسجمه تولي هوموجين، باش نضيف لها كميه واحده اخرى تاع ولاد الدجاج حتى وين تخلص لي الكميه تاعي. دوك هنا نحبس لو روبو ونشوف القوام تاع لاباط. لهنا راني نشوف بلي لاباط تاعي راهي بزاف يابسه، ماشي هذا هو القوام تاع لاباطاشو. لاحظوا لهنا راني واسيت خط بالمغرفه وهذاك الخط ماهوش ينغلق، حب يقول لاباط تاعي راهي يابسه، دونك نبدا نضيف لها تدريجيا هذاك الحليب اللي قلنا نخليوه من بعد. هنا راني رايحه نزيد مغرفه كبيره تاع الحليب.
نحاول نخلط لاباط باش تنسجم مع الحليب. هنا لاحظت بلي لاباط مازالها يابسه، دونك راني زدت لها مغرفه تانية تاع الحليب. هنا راني نلاحظ بلي لاباط تاعي مازالها شاده روحها، مازالها يابسه، ماشي هذا هو القوام اللي رانا نحوسو عليه. دونك لهنا نعاود نغلق لو غوبو ونضيف لها المغرفه الثالثه تاع الحليب. ونورمالمون هذه المغرفه الاخيره تكفيني باش نتحصل على القوام اللي راني نحوس عليه. هاد لا فيديو جاتني شويه طويله، ما حبيتش نقطعها باش تقدروا تشوفوا كامل لي زيتاب وتشوفوا الطريقه الصحيحه اللي نخدموا بها لا باتاشو، هكذا باش كي تجربوها عندكم ان شاء الله تنجح لكم. هنا نشوف بلي لاباط راهي منسجمه، نحبس لو روبو. هنا كاين واحد التقنيه باش نعرفوا الى القوام تاع لاباط راهو مليح. نستعملوا صبعنا، نواسي بصبعي خط في وسط لاباط. الا ما نغلقليش الخط ساودي غيابسه بزاف، وإلا نغلق لي الخط غابيدمون حب يقول راهي بزاف جاريه. الا جاتكم بزاف يابسه تقدروا تزيدوا لها مغرفه ولا زوج تاع الحليب، وإلا جاتكم بزاف جاريه زيدوا لها مغرفه ولا زوج تاع فارينه. دوك هنا ندير التيست، نواسي خط في وسط العجينه. راح تلاحظوا بلي الخط وين نغلق بلا عقل حب يقول راني وصلت للقوام اللازم تاع العجينه. هنا انا راح نحط العجينه دون اون بوش ادوي. انا نفضل نستعمل لي بوش جوتابل كيما هذه اللي راهي في يدي. نكمل نحط كامل هاد الكميه داخل لا بوش ادوي ونعاود نولي ليكم باش نشوفوا لو دريساج تاع لي زيكلير. كيما راكم تلاحظوا في الصوره انا فضلت نشكل دي زيكلير صغار. دوك نتوما الا تحبوا دي زيكلير كبار كيما اللي نشريوهم عند لو باتيسي زيدوا كبروا في الحجم تاع لي زيكلير. نكمل نشكل كامل لي زيكلير تاوعي ونعاود نولي ليكم من بعد ان شاء الله. دوك باش نسقم السطح تاع لي زيكلير تاعي ونحبط هاد لي بوله وهم طالعين، ناخذ شويه ماء نشمخ صوابعتي بالماء ونعدل السطح تاع لي زيكلير بيدي كيما راكم تشوفوا لهنا. اني عدلت السطح تاع لي زيكلير. دوك نحطهم يطيبوا لمده 30 حتى 40 دقيقه على 180 درجه، نحطهم يطيبوا ونعاود نولي من بعد ان شاء الله. شوفوا كيفاش بداو يتنفخوا لي زيكلير تاعي ما شاء الله. نعطيكم ملاحظه صغيره، كي تدخلوا لي زيكلير للفوغ جامي ما تعاودوا تحلوا الفوغ خاطر يحبطوا لكم وما يعاودوش يتنفخوا من بعد. لي زيكلير تاعي راهم طابوا، راهم جاو فارغين لداخل، جاو ما شاء الله هم خفاف. نحل لكم هذا لو شو باش تشوفوه من الداخل. شوفوا كيفاش جا فارغ ما شاء الله، نشف مليح من الداخل، طاب مليح، تنفخ مليح. صدقوني لو كان تحترموا الخطوات اللي رانا نشوفوا فيهم الان خطوه بخطوه راكم رايحين تنجحوا في لاباتاشو تاعكم باذن الله. هنا راني خرجت لا كريم باتيسير تاعي من الفريجيدير، دوك نحلها نحطها في لابوش ادوي ونعاود نولي لكم من بعد ان شاء الله. راني حطيت لا كريم تاعي في لابوش ادوي. دوك نبدا نعمر لي زيكلير. ناخذ ان اكلير نحط كميه تاع لا كريم لداخل، ما لازمش نعمرو بزاف خاطر من بعد لا كريم تخرج لي. نزيد نعمر ان اكلير واحد اخر باش تشوفوا الطريقه.
وتشوفوا الكميه تاع لا كريم اللي نواسيها لداخل. نكمل نعمر لي زيكلير اللي قعدوا لي ونعاود نولي من بعد ان شاء الله. الان ندوزو لتحضير لو غلاصاج. هنا عندي 180 غرام تاع شوكولا بلون، هنا عندي 3 تاع بسكوي سبيكولوس فتتهم، وراح نضيف 2 كويير صوب 2 ملاعق كبار تاع لا كريم ليكيد ولا كريم فلوريت. كما قلت لكم راح نحط ملعقه 2 نتاع لا كريم فلوريت ونروح ندوبهم في الميكرووند ونولي. كيما راكم تشوفوا لهنا لو غلاصاج تاعي راهو واجد. انا نفضل نستعمل لو شوكولا بلون خيم لو فوندون بزاف حلو. دونك بالملعقه نحكم كميه تاع لو غلاصاج نحطو فوق ليكلير ونحاول نعدل السطح تاع لو غلاصاج تاعي هكذا كيما راكم تشوفوا. من بعد نحط مباشره كميه تاع لي بيسكوي سبيكولوس اللي كنت فتتهم هكذا كيما راكم تشوفوا. هنا نزيد نخدم حبه واحده اخرى باش تشوفوا الطريقه. نحط كميه تاع شوكولا بلون نعدل السطح ونحط فوقهم كميه تاع لي سبيكولوس مرحيين. نكمل بنفس الطريقه لي زيكلير اللي قعدوا ونعاود نولي لكم من بعد. اني كملت لو غلاصاج تاع لي زيكلير وانا حطيتهم في طبق التقديم وزينته بكالكو بسكوي سبيكولوس. دوق انا راح نقسم لكم حبه باش تشوفوها من الداخل كيفاش عامله. هاوليك ليكلير تاعي كيفاش عامل من الداخل. شوفوا لا كريم شاده روحها ما عمرتهاش بزاف ما خرجتليش لا كريم. نتمنى لو كان تجربوا هذه الوصفه وتقولوا لي ان كومونتير الا نجحت لكم. وفي الاخير نقول لكم ما تنسوش تشاركوا في القناه تاعي، عبزوا على هذاك الجرس باش يوصلكم الجديد، وسيو جيم لا فيديو بارطاجيوها مع لي زامي تاعكم، ونقول لكم الى اللقاء مع وصفه جديده ان شاء الله، والسلام عليكم.